خارق ده الوصف اللي بيتقال على نادر ابن مدينة بني مزار، الشاب العشريني اللي ربنا وهبه قوة خارقة، بيسحب عربيات وبياكل زجاج وبيعمل حاجات خارقة، وبيظهر عمود الفقري من بطنه وبينام على المسامير وبيقدر يدخل سكينة في رقبته من غير ما تأذيه. ورغم قوته الخارقة دي لأنه صاحب قلب طيب ورقيق. وعايز أكد إن اللي هنشوفه في الفقرة دي، ولو سمحتوا أطفالنا يفهموا إن دي حاجات يعني غير تقليدية، حاجات خارقة، يعني ما حدش يفكر يقلد اللي هنشوفه دلوقتي. تعالوا نشوف ونسمع حكاية الرجل الخارق ابن الصعيد. في هذه الفقرة في واحد من الناس. عامة أنا ما بحبش أميل إلى فكرة الأمور اللي فيها قدرات خاصة لبعض الناس لترويجها إعلاميا، لأنها أحيانا بتخلي البعض يحاول يقلدها. فعشان كده من بداية هذه الفقرة بقول أرجوكم أي طفل صغير بيتفرج على هذه الفقرة، أرجوكم زويهم أولياء أمورهم يفهموهم إن اللي بيتعمل ده بيعمله شخص له قدرات خاصة. يعني القدرات الخاصة دي هو بس اللي عنده هذه الصفات والقدرات، مش اي حد فينا ولا انا ولا حضراتكم نعرف نعملها. عشان ما يجيش حد يقول لي ده انا ابني شاف الفقرة وقلد اللي حصل فيها. ارجوكم الفقرة دي ليست للاطفال الصغار، فارجوكم من غير ما اقول الكبار فقط، ارجوكم الاولياء الامور يراعوا ان اولادهم ما يشوفوش هذه الفقرة، لان اللي هيحصل فيها واللي هنشوفه فيها حاجات ليست قدرات إنسانية طبيعية عادية، وإنما هي قدرات خارقة. والموضوع باختصار إن في شاب اسمه نادر بعت لي من المنيا وقال لي إن هو عنده قدرات خاصة، وإن هو تحمل كثيرا جدا من الجهد والعناء من الاتهامات من اللي حواليه نتيجة إن هو عنده هذه القدرات. البعض اتهمه إن هو ساحر، البعض اتهمه إن هو بيعمل حاجات غريبة الحقيقة، لكن الحقيقة هو طلب ان هو يطلع في واحد من الناس يحكي لنا تجربته ويورينا قدراته دي الخاصة. احنا الحقيقة ما سافرناش المنيا ليه؟ لان كان صعب نسافر له. طلبنا ان هو يجي لنا هنا القاهرة. فعلا جالنا القاهرة، احنا قريبين جدا من مدينة الانتاج الاعلامي، عشان نجري معاه الحوار، ويكون كمان عندنا متسع من مكان عام نقدر من خلاله ان احنا نشوف هو هيعمل ايه وهيبرز لنا ايه من هذه القدرات. هو معانا دلوقتي. يا نادر صباح الخير، ازيك؟ الحمد لله على السلامه. الله يسلمك يا فندم. انت جيت من المنيا؟ ومنيا مسافه طويله بيننا وبينها؟ طويله طبعا، بس حب العمر لسه هو اللي جابني هنا. احكي لي بقى حكايتك ايه؟ انا اسمي نادر رضا ابو بكر، سني 24 سنه، محافظه المنيا، مركز بني مزار. حكايتي بدات من وانا عندي 8 سنين. بدات اكل ازاز. طبعا انا مش عارف انا باكل ازاز، ايه هو الازاز؟ انا كنت بقى عيل صغير طبعا، 7 سنين 8 سنين، مش عارف ايه الازاز. بس باكله كوالدي ووالدتي منعوني، وممكن يقسوا عليا لان انا ايه بتعمل ايه ده. طبعا منعوني فتره طويله، بس انا طبعا من وراهم. ده في سن كام سنه ده؟ 8 سنين. 8 سنين؟ باكل يعني إزاز. يعني ايه اللي حصل فخلاك تاكل ازاز؟ كانت ازاز واقع في الارض عادي، انا بمشي عليه، حبي انا يعني حبي ليه اللي انا مش عارف ايه اللي حطه يخليني كلته. طبعا استنيت ان انا اتعب واروح زي ما اقول ده انت هتموت هتموت هتموت، كان ما فيش. طبعا اصريت في العند، اكلت اكتر بكميات اكتر لحد ما وصلت لحاجات افظع باذن الله. انا بدايتي كانت بالازاز، بعد كده شفرات الحلاقه، بعد كده الموضوع اتطور لحاجات ايوه. يعني انت جداً جداً. ايه اللي يخليك انك انت تاكل شفرات حلاقه وتاكل ازاز؟ بحس ان في طاقه في جسمي، سكونه زي ده، بحس ان انا برتاح وانا باكل حاجه. بس هل دي بتشبعني؟ مش بتشبعني طبعا عن الاكل العادي. انا الاكل العادي باكل عادي وبتعب عادي وبروح للدكتور، ممكن اسخن ابرد عادي، مفيش مشاكل طبيعي. بس الحاجات دي ملهاش علاقه بالحاجات دي حاجه من عند ربنا سبحانه وتعالى، فاما بنعمه ربك فحدث. انا بعملها بس ان انا يعني بشوف نفسي ان انا عاوز اصل للحاجه دي، بس هي كحاجه عاديه الحمد لله. انا لو فيها ضرر ليا مش هعملها، يعني انا لو كلت ازاز ورحت تعبت مش هعملها تاني، مش هكررها. انت دارس ايه يا نادر؟ انا معايا GMDSS هندسه جامعه اسيوط،
وكملت في الاكاديميه البحريه، وحاصل على جواز سفر بحري من جامعه اسكندريه BGMDSS، وحاصل على اكثر من 25 شهاده برضه من جامعه اسكندريه ومن جامعه اسيوط ومن جامعه جنة. ما شاء الله. انت الحمد لله انت متعلم وعلى درايه وحافظ خاتم القران الكريم، لان انا كنت في الازهر الشريف من صغري. طب اهلك تعاملهم ايه مع لما لقوك بتعمل كده؟ اللي حواليك شافوك ازاي؟ اللي حوالي اول ما بدا معايا الحوار اتهموك بايه؟ اتهموني قالوا ده اول ما بديت اهلي كانوا مانعين، بعد كده لما لقوا الموضوع عادي خلاص اوكي اوريدي وافقوا. بس كناس يعني والدك مش وافق لا الاول ما كانش موافق. دلوقتي حاليا هو اللي بيدربني. اول تكسير ليا الصخور من بدايه اول ما كسر، ما حدش يقدر يكسر عليا، هو والدي اللي كسر ونزل. انا عملت فيديو ليا كان والدي اللي بيكسر ليه، خلاص هو ثق في الله ثم ثق فيا. بعد كده الموضوع بقى تشجيع من بيتي، بيديني طاقه اعلى. لما الاقي بيتي مضطهدني انا مش هعمل الحاجه دي، بس لما انا ابص الاقي الحاجه دي خلاص انا كله الناس مجمهره عليها اللي انا حابب الحاجه دي بعملها الحمد لله. ممكن الناس يقول لك ده الراجل ده بيسحر، الراجل ده قالوا عليا ساحر، قالوا عليا ده مخاوي، قالوا عليا ده كلام كتير، بس الاقاويل دي انا بسمع عادي، انا برد بكل بساطه كتير. انا راجل حافظ القران الكريم تمام وبصلي، وطبعا اهلي كلهم عارفين وبيسمعوا الحاجه دي والبلد كلها. طبعا ايه علاقه السحر بالحاجات دي؟ انا الحمد لله ان دي حاجه من عند ربنا ملهاش علاقه بالسحر خالص تماما. انا بقى اول ما ابدا اي فقره بقول بسم الله الرحمن الرحيم، وبصلي طبعا قبلها بشويه، وببدا بسم الله الرحمن الرحيم على اساس انا بحصن نفسي من عيون الناس كمان. يعني انا ممكن حد يشوف يقول يا ده ممكن يحسدني، والحسد مذكور طبعا. انا الحمد لله ده ولا حسد ولا في اي علاقه من اي شبهات دي. في دكاتره اثبتت الموضوع ده وكباتن كبار في الاجسام اثبتوا الحاله دي طبعا. طيب اللي شافوا الحاله بتاعتك دي يعني حللوها ازاي؟ شخصوها ازاي؟ انسان بيعمل قدرات خاصه. هو بص في ناس، وبعدين عفوا يعني انت يعني شكلك نحيف. انا 62 كيلو، بس الحاجات اللي عاملها هتفوق ال 120 كيلو ان شاء الله باذن الله والحمد لله. هتشوف الوقت. هل في حد عندك في العيله عنده نفس القدرات الخاصه دي؟ واخويا صغير عنده 9 سنين برضه بيعمل حاجات بسيطه، يعني بيخفي بطنه، بيحاول يطلع العمود الفقري من قدام، بيعمل عضلات غريبه من ظهر. طبعا 9 سنين وانا عامل له فيديو برضه ومنزله معايا، بس هو لسه انا مش عاوز يخش في المجال ده عشان ما يتعبش، بس هو مصمم برضه. هو عنده 9 سنين. والدي ووالدتي عادي خالص، وكاهل الباقي العيله عادي برضه. ايه اصعب لحظه او اصعب تجربه مرت عليك الفتره اللي فاتت دي؟ بجد. سنه كام سنه النهارده؟ ايه؟ سنه كام سنه؟ 24. يعني اصعب لحظه ايه مرت عليك؟ اصعب لحظه رمت في التدريبات يعني بجد هو ما فيش حاجه اسمها صعوبات. لو اتبع الصعوبات واتبع المخاطر انا مش هعمل اي حاجه، لان انا قبل ما ابدا الحاجه بكون واثق في الله ثم واثق فيها تماما. بس كان انا اجازف في حاجه اول مره في خوف بسيط نسبه 3% 4% بس انا اللي بعد ما اعملها طبعا ببقى فرحان ومبسوط بانبهار الناس وبنبهر اكتر لما باخد حسنات. لما حد بيشوف الحاجه دي يقول بسم الله ما شاء الله، باخد انا حسنات برضو عليها. ان حد بيشوف بطن تختفي يقول لك بسم الله ما شاء الله، انا باخد حسنات وبفرح ان الناس بتشوف الحاجه دي. انت من شويه قبل ما نبدا التصوير مضيت على اقرارك انت مسؤول عن اي حاجه هتعملها. تمام. وان احنا غير مسؤولين. تمام. قد كده انت واثق في نفسك؟ واثق في الله. واثق في الله الحمد لله. طب قول لي بقى انت هتقدم ايه للناس النهارده؟ هتعرض لنا ايه وهتقدم لنا ايه يعني من هذه اول عروضات المعجزات اللي انت بتعملها البشريه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه هقدمها ان انا هقدم لكم عده فقرات جديده. اول حاجه ان انا هبدا باخفاء البطن تماما وتحويل الجسم من انسان عادي للاعب كمال اجسام، وابدا بان انا اطلع العمود الفقري ان شاء الله باذن الله من الخلف الى الامام، وهعمل شرب ميه عكس الجاذبيه، دماغي تبقى تحت ورجلي طبعا معكوسه، ده شرب ميه عكس الجاذبيه. واعمل حاجه اسمها ضغط قطنيه، دي من اصعب الضغوط في العالم. بنزل لورا وفي شخص بيطلع على صدري هتشوفوها، وانزل بضغط قطنيه. وفي حاجات ثانيه هتعدي عليها موتوسيكلات برضو، وهدخل مسمار 10 سم على بطني باذن الله. يعني الموتوسيكل يعدي عليك؟ يعدي على بطني. واشد العربيه باسناني وبزور. ماضي اقرار. انا بفكرك اهو. واكل ازاز واكل مواس حلاقه باذن الله. وهدخل مسمار 10 سم في الانف لحد هنا. تمام. وهنام على السيوف وهنام على السيوخ واكسر صخور على بطني. ده كله هنشوفه مع بعضينا باذن الله. طبعا انا بقول لكم قدامه اهوت، ارجوكم اي حد يشوف اي فقره ما يفكرش يقلدها، لان هو انسان يتمتع بقدرات خاصه. مظبوط. تمام. عشان الاطفال اللي بيشوفوا. انا بنصحش اي طفل يتفرج عادي، بس يقول يتفرج ان هو ما يحاولش يقلدها، هيضر نفسه وهيضر المجتمع اللي حواليه. انا عامل عليكم والله اعلى واعلم. تحب تقول لنا حاجه ثانيه قبل ما تبدا التجارب بتاعتك؟ اقول بسم الله الرحمن الرحيم. يلا توكلنا على الله، هنشوف الفقره ونشوف هيعمل ايه ان شاء الله باذن الله. يلا.
مسمار 10 سم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكر بعد كده شرب المياه عكس الجاذبية. ضغط قطنية، وده من أصعب الضغط في العالم. ده يا جماعه طابلوه مصامير بتكون من 150 مسمار. مصامير حاده طبعا.
برده وزنه 20 كيلو، والطاره دي 15 و15 30، ده بتتعمل في 50 و55 كيلو، مستحيل حد يعملها ببار فوق. هتشوفوها دلوقتي. دلوقتي بعد ما انتهينا من هذا العرض، انا طبعا شفنا عرض وشفنا عرض غريب، عرض مثير. بنأكد مره تانية، اي حد شاف اي حاجه في هذا العرض ارجوكم ما يفكرش يقلدها، دي قدرات خاصه لانسان بيعمل قدرات خاصه. نادر، بعد اللي انت قدمته واللي باين فعلا ان فيه قدرات خاصه، بتفكر في ايه في اللي جاي؟ هتشتغل في الهندسه ولا هتشتغل في القدرات الخاصه؟ واكيد سالت لنفسك سؤال، القدرات دي مصدرها ايه؟ سالت نفس السؤال برضه، بس انا لحد دلوقتي ما اعرفش مصدرها ايه بصراحه. ما حدش فسرها لك؟ انا جاي في دكاتره لا دكاتره يعني عملوا اشاعات، قالوا في دروسي ان في حاجات غير طبيعيه في الدروس. مثلا في دكاتره عملوا اشاعات يقول لك احنا مش عارفين الازاز ده بينزل ازاي، يعني هو بيتبلع وكشفرات الحلاجه، بس احنا مش عارفين مصدرها فين. البطنه لما بتختفي انا مش عارف بتروح فين عامه. هتشوفها ايوه، يعني الازاز ده ما بيعورش؟ ما فيش دم بينزل؟ هو لو في دم بينزل انا مش هكررها، يعني هو فعلا ممكن يقول لك ده دم بينزل منه، طب انا ده دم بينزل مش هعملها تاني. مثلا في موضوع النزول عادي ما فيش اي الم ليا الحمد لله. يعني مفيش اي حد فسر هذا الموضوع؟ لا. ولا انت عندك تفسير؟ انا ما عنديش تفسير. ولا والدتك عندها تفسير؟ والدتي عندها تفسير ان انا وانا صغير يعني كان عندي، يعني بحب اي حاجه تقيله بحب اشيلها، اي حاجه صعبه بحب اعملها، اي حاجه تخطر على يعني يكون مجازفه، انا بحب المجازفات، بموت في حاجه اسمها المجازفات. يعني مفيش حاجه حصلت لك وانت طفل صغير؟ كان في ايه بعض حاجات، يعني مثلا انا لما بتخانق مثلا او بس حد بيعصبني ما بحبش، يعني ما بتخانقش الحمد لله، ده حاجه من عند ربنا وهباني، مش بفتري على حد. بس لما بزعل بكسر يعني بحب اكسر في الصخور، اضرب ايدي، اضرب دماغي في اي حيطه، ده اللي بطلعها عليا، بس بقفل الباب على نفسي طبعا عشان السخونه اللي في جسمي. بس كاكثر من كده. لكن ما كانش في اي مؤشرات وانت طفل صغير تقول انك انت هتبقى كده لما تكبر؟ كان في حاجه بسيطه، يعني انا كنت بفتح الحوض وانا عندي سن 4 سنين 5 سنين، وكان ليونه في جسمي غير طبيعيه. كان والدتي بيحكوا لي عليه، يقول لك انت من صغرك كنت بتفتح الحوض، عيل صغير 4 سنين 5 سنين يفتح الحوض ازاي؟ ليونه في جسمه ازاي؟ وبحمد ربنا طبعا، وبتمنى ان لو جالي مصدر انا ان شاء الله ناوي اكمل في العروضات دي لحد ما اوصل لحاجه في دماغي عالميه. انا بهنيك وبشكرك، وميرسي شكرا جزيلا ليك، جدا ودي فرصه ترجع بالسلامه لمين ان شاء الله باذن الله، واحنا هنتابع اخبارك وهنشوف اخبارك ايه، وان شاء الله نتمنى نسمع عنك كل خير ان شاء الله. ده نموذج انا حبيت اقدمه النهارده في واحد من الناس، نموذج فيه اعجاز في قدرات خاصه. الحياه مليئه بالمعجزات والقدرات الخاصه، كل انسان جواه طاقه كامنه ممكن جدا تستغل في لحظه من اللحظات لعمل الخير. اهم حاجه انها يستغل هذه القدرات لعمل الخير، واهم حاجه اؤكد عليها ان اللي تشوف الفقره ما يفكرش يقلد اي حاجه حصلت فيها، لانها فقره لها قدرات خاصه. بشكركم جدا. واحد من